j'écran. Oui, c'est bon. أما مش كيف نبدلها شوية. De toutes les façons هو شنو باش يتبدل كل باغ تلقى طلعت هبطت تهاو معناها لي باغ دو تي هذوما باش تلقاهم تبدلوا شوية متصورش برشا. مادام شنو الفيرسيون نتاعك؟ دولي 7.1 والله أنا انستالي عندها عامين يمكن ولا عام جو سي با ما استعملتهاش صافي ما أنا ما قريتش تي بي رانيا دونك سنة خديتهم خاطر كل عام لي ديتيديون يتشكاو دونك سنة خديت تي بي دونك جو في فوار دونك تنحاول نانستالي نتوما شنو الفيرسيون اللي vous avez installé 7.3 ولا وين 7.3 7.3 ده هاي سي جاه est-ce que vous avez navigué شوية شفتوا شنو هي الانترفاس ولا on va découvrir توا مادام زدت انستاليت انت كلكم استليتوه سي كلير توا كل عنا شوف باش نبدا نخدم انا شويه انتوما اون باراليل تابعوا شويه ومن بعد نعطيكم تابعوا هاي فيديو نبدا دونك هو سيسكو باكيت تريسر سي سيمولاتور كانك راهو تسيمول معناها كانك تخدم فيه بالحق والبوان فور بتاعو اللي هو كانك tu manipules des équipements réels هما les équipements هنايا on travaille avec les équipements Cisco كارك عادو l'équipement Cisco tu vas travailler avec donc on est le barre d'outils العادية pour sauvegarder tout ça donc انت بعد ما تعمل بروجي نخدمو لهنا في الزون هذايا بعد ما تكمل البروجي بتاعك tu peux le sauvegarder تخبيه باش يخرج لك extension .pkt باش نكملوا عليه au fur et à mesure نستعملوه sauvegarder TP1 TP2 باش chaque fois تخدم عليه كي نعطيكم خدمة تخدموها وتبعثولي لي بروجي بتاعكم باهي دونك شوفوا في الانترفاس دونك عندنا تول بار هذه هنا بوغ effacer بوغ agrandir باش تبعث لي باكي هنا اللي حشنا بها سي لي زيكيبمون تبعوا فيا ولا دونك هنا عندنا نتورك ديفايسز عندنا لي زيكيبمون تاعي وقت جو كليك باش نلقى لي روتور لي سويتش لي هاب لي زيكيبمون دانتر كونيكسيون اللي حكينا عليهم شويه في السيونس الاولانيه هذوما لي تيب دو des équipements اللي عندي كي نمشي للروتور نلقى لي تيب دو روتور اللي فما selon les performances اللي هما دي روتور معناها بالحق موجودين هذوك لي ريفيرونس تاعهم اللي موجودين sur le marché نمشيو هنايا مثلا لي عند devices لي ماشين بتاعي اللي عند devices باش نلقى معناها لي اورديناتور un desktop لابتوب تلقى تليفون تلقى فويس اي بي تلفزة سمارت ديفايس اللي تحب عليهم تو لي زيكيبمون اللي عندك que tu peux les utiliser اي équipement تحب تستعمله من بعد نلقاو لهنا هذوما لي كومبوند نجمو نزيدوهم في لي ريزو تاعنا في ليكيبمون تاعنا وهنايا نلقى لي كابل بتاعي les câbles utilisés pour la connexion نلقاو هذا الكابل الازرق هذايا ما تنشوفوا مره سي كابل سكون ابل كابل كونسول حتى في الدنيا لونه ازرق هكاكا جوست اون لي كونيكت نستعمل الاورديناتور بتاعي عندي روتور جديد نكونيكتي بيه معناها كابل نكونيكتي على الروتور جو كونفيغور mon ordinateur mon routeur je peux ne pas utiliser ce câble console car عنده IP adresse كونيكتي عليه في انترنت ولا SSH pardon باهي وهنا عندنا سكون ابل les câbles les perturbateurs c'est les câbles لا اله الا الله les câbles droits et les câbles croisés donc les câbles droits نستعملوهم وقت on va connecter des machines اللي هما مثلا tu vas connecter avec des câbles droits مثلا ordinateur مع switch ولا ordinateur مع hub ولا hub مع routeur tout ça câble droit تستعملوا وقت tu vas utiliser des machines des devices
qui ne sont pas de même type. Pour le câble droit, il est utilisé pour connecter routeur, voilà, hub, voilà, switch. Donc, tu vas utiliser des câbles croisés. Donc, هذا الموجود في l'interface. Donc, شنو باش نعملو بيه السيميلاتور هذايا؟ On va essayer de simuler n'importe quel réseau. نبداو نحن بحاجة سهلة ياسر. On va commencer l'interconnexion مثلا de deux machines. ناخذو واحد desktop. ناخذ un device هذو مش ناخذ les machines. ناخذ هكا جو كليك نحط في l'écran بتاعي ça le PC اللي عندي. ناخذ PC واحد آخر. أنا قاعدة نخدم في التي مع الآخرين. نحيهم هذوما ثقة بركة. هلا فتحنا منهم. هلا هذوما لي PC تاعي نسميهم PC هذا PC PC1 نحطو PC2 باهي. Donc je vais essayer de câbler les deux PC هذوما. Je dois utiliser un câble. ناخذ الكابل بتاعي. Je clique على les câbles هذوما. قلنا on va utiliser un câble droit ou un câble croisé. كيبداو زوز كيف معناها باش تسهل على روحك. ناخذ un câble croisé. نجي لهنا في l'ordinateur بتاعي باش ناخذ le port face Ethernet. نمشي ونحط في البور face Ethernet. كي نجي نشوف الماشين بتاعي هذا جو كليك لاتسو. هذه الماكينة بتاعي يعطيك الماكينة هاي unité centrale. نجي نشوف نلقى لي بور هاهي وين أنا جو في ندخل فاس إنترنت هذاك الرشي 45 نحط الكابل بتاعي لهنا وكونيكتي مع الماشين الأخرى. باهي مدام بك دخلت لها الانترفاس هيك. هاني باش نعاود نرجع لك. جوست تو كليك لاتسو تعمل هكا دبل كليك تجيك الانترفاس هذه. الانترفاس هذه باش توريك الهارد ليكيبمون بتاعك كيفاش في الدنيا. تولي بور اللي عندك تاع الكاسك تاع اليو اس بي تاع كل شيء ميكرو لي بور اللي موجودين عندك. كيما استناني. دونك نحنا نعاود نرجع. دونك هذوما لي دو ماشين كو جي. نجي الماشين بتاعي نمشي للديسكتوب. استنى نرجع دقيقة. شو ديسكتوب تمشي للديسكتوب تجي الانترفاس هذه. نجي في الانترفاس نمشي l'IP configuration. Je vais configurer manuellement l'adresse IP بتاعي. Je vais mettre في l'adresse IP نحط. On va utiliser une adresse simple. مثلا ما كانش adresse 10.10 سيت الاخرين حاطينها باش نبداو كيما التي بي الاخرين 10.10.10.1 نت ماسك يخرج واحد بور لو مومون خاطر مازلنا ما شفناهمش. خليه كيكا. دونك نحط لي لادريس اي بي بتاعنا. لادريس اي بي تاع الماشين كيف نمشي لهنا نمشي ديسكتوب نمشي لابي كونفيغوريشن نحط لادريس تاعي 10.10.10.2 نخرج. انا عندي دو ماشين كي سون كونيكتي باغ ان كابل فيا ان كابل باش نشوف هل لي ماشين هذوما بوف كومونيكي انصامبل ولا لا. هاك تاع فاست ايثرنت on a connecté sur le port fast avec Ethernet 0 le lien le port avec les app avec une adresse 10.10.10.1 معايا.
Oui. باهي باش نجي هنا je vais voir سامحني دقيقة ديسكتوب نرجع الديسكتوب تاعي هوبا نجي الكوموند برومبت هنا فما لا commande appui config appui config تعطيني شنو هي الادريس اي بي اللي هي مستعملة في الماشين هذيك اللي هي 10.10.10 اللي انا تو حطيت avec le subnet mask اللي هو 255.000 تنشوفوا شنو من بعد السبنت ماسك معناها ما تعبش مخك بيه توا جوست حطينا اون ادريس اي بي وكها سي بون مادام انا ما تطلعليش ادريس واحده بركه، تطلع لي واحده اسمها V6 وواحده اسمها V4. هاي في 6 يمكن في هذيك في 6 محطوطه هاي حتى انا هاي موجوده لهنا هاي اللينك لوكال هذاك سي با لادريس في 6 هاي على هذه انت تحكي لا نحكي على اي بي ادريس ما تكتبش، ما عنديش واحده بركه ستار بركه. ها عندي اي بي في 6 ادريس ما فيها حتى شيء، معناها فيها دو بوان واي بي في 4 ادريس فيها اللي حطيناها نحن. اي حتى انا مادام كيف كيف عرض لينك لوكال عندك اي بي في 6 وما فيها حتى شيء ابار لينك لوكال معناها قصدت. هي من بعدها هي هكا عندك دقيقة عندك هيك هكا اي بي في 6 مادام هكا بعثت كابتشر ديكران في الكونفرساسيون. دقيقة على التليفون باش نشوفها باش ما هاي نجم تجي تطلع لك نورمال. انت شنو اللي حطيت تلقى الماكينات الماكينه اللي حطيتها الاولانيه حطيت ديسكتوب انت اي عملت كيف مدام. هاي ميساج تلقاها انت في الماكينه هذيك. انت شنو هي الفيرسيون شنو هي حاطه تاع انا 6.3 ما فيهم دي من فيرسيون لفيرسيون معناها فيها اكثر دي موديول اكثر. دونك في الماكينه هذيك عندهم كارت على الاي بي في 6 نورمال. دونك انت اللي زايده هنايا اي بي ادريس هذه فيرسيون 4 وانت عندك زايده الادريس اي بي في 6 ومش محطوطه الادريس اي بي في 6 كيف لازمنا نحن نحطو ندخلو الادريس اي بي في 6. طبعا نحن جوست حاطين الادريس اي بي في 4 وكها مش مشكل. مادام بداية كوماند برومبت هذاك كي تدخلت له. باهي عطنا ديما في الديسكتوب تمشي ديسكتوب هنا بتعمل كونفيغوراسيون تاع الاي بي بتاعك تمشي كوماند برومبت وتدخل. لقيتها نو مادام نعاودة باهي كليكي على الاورديناتور امشي معايا. شنو جاك جاتك هكا اي سكرها من هنا عندك نفس الوحدة وي وي تمشي كوماند برومبت وتحط حطينا هنا اي بي كونفيغ وزدنا هنا اي بي كونفيغ اول باش يعطيك كل شيء الكونفيغوراسيون تاع الماكينه الكل اونتر اوتر بار الاي بي ادريس سبنت تا فيني الاخرى فوالا هاي نلقاو هوني فيزيكال ادريس سي كوا فيزيكال ادريس ابار اي بي ادريس فيرسيون 4 اللي عنده فيرسيون 6 ونزيد نلقاو physical address. شنو هي physical address؟ l'adresse MAC. فوالا سي l'adresse MAC سي l'adresse physique بتاع الماكينة بتاعك سي l'adresse MAC
باهي توا انا عندي سي دو ماشين هذوما انا شكون قال يحكيو مع بعض ينجموا يحكيو مع بعض شكون قال البي سي 1 يعرف البي سي 2 كونيكتيتهم انا حطيت لي لادغيس اي بي شكون قال يحكيو مع بعض باش نعرف مثلا نجي في البي سي 2 نجي لهنا نعمل بينج مثلا نعمل اي بي كونفيغ باش نعرف انا فين انا في الماشين خاطر ساعات توا ريزو صغير ما في ماشين كان دو ماشين ساعات يبداو بليزيور ماشين تدخل لي فنتر الكل ما عادش تعرف انت فين دونك انا في الماشين 2 هادي 10.2 في البي سي 2 نجي انا في البي سي 2 نقول له اسكو جو بو كومونيكي نحكي مع البي سي 1 زعما نقول له بينغي معناها اسكو جو بو كومونيكي افيك الاخر نقول له بينغي شكون بينغي الادريس اللي باش نعطيها لك امشي اخلط لي جو فو كومونيكي افيك لا ماشين ايون سيت ادريس يقول لي ها فوالا باش يعمل ريبلاي هو في البينغ لازم يخلط للبي سي والان ترجع له باش يعرف اللي هو خلطت له لانفورماسيون هاكا باكيت سانت 4 عنا بعثناهم 4 ريتهم ريسيفت 4 واللوست ما فما حتى واحد لوست approximate round trip times in millisecond علاش round trip على خاطر هو يمشي ويرجع له دخلت له لانفورماسيون يبعث له كيتمون يقول له سي بون خلطت لانفورماسيون donc on peut communiquer ensemble on peut envoyer des données ما بين بعضنا c'est clair مادام شنو نقصدو بها كباكيت سنت فور 4 كعبات packet sent 4 packets received 4 هم 4 reply كل باكيت نبعث يرجع لي reply قداش من بايت 32 بايت ميرسي مادام فهمت كيفوت مثلا كي نقولوا وانا هكا شهر كي نقولوا وانا بينغ انا نحط 1.3 اوكي بينغ على 3 اش قاعد يعمل قاعد يستنى فما 3 هي فما 3 ليه ما فماش ما فماش هاكا يقعد يستنى تايم اوت شفتوا هي ماكسيموم 24 ملي سكوند فاتك 24 ملي سكوند يرجع لك تايم اوت هاكا ابعث له 4 ريسيفت 0 ضاعوا الأربعة 100% لاست ضاعت فما حتى شيء مادام مش ماكسيموم 24 ملي سكند هذيك نتاع قداش تلقى معناها الماكسيموم نتاع الباكيت سنت نتاع البي سي الاولاني ما يدخلش معناها في البي سي الثاني شو ما دخلش في البيسي نقصد كي يكتب لك ماكسيموم 24 ملي سكند معناها مع البي سي الاولاني كي بينجيت البي سي الاولاني وقتها قال لك بقيت 24 ملي سكند ماكسيموم ولا لا الافرج هو قاعد 6 ها اي ليه نحكيك على الماكسيموم مش يستنى 24 ملي سكند كان ما خداش ريبونس معناها يعمل تايم اوت هو تايم اوت هذيك فيكست فيكس معناها تايم ليميت فما تايم ليميت فوتهم تايم اوت ما يقعدش يستنى كيما انت مثلا تكونكتي على سيرفر ولا حاجه يقعد بعد يقول لك تايم اوت فما وقت اودولا دو سو طون لا سي ما فما حتى شيء ما جا حتى ايكو ما جاتو حتى ريبلاي معناها الديستيناتير اللي بعثته مش موجود اي تايم ليميت هذاك قداش شنيا سا ديبون هذيك انت والواحد بتاعك انت والريزو بتاعك ما هذا هو الماكسيموم هوني انت تحكي اون جينيرال هو الماكسيموم هوني 24 ملي سكوند هاي ابروكسيميت راوند تريب يمشي ويرجع تايم ملي سكوند سي 24 اي سي بون فهمت هنا قاعدة أنا 6 ملي سكوند مادام يا أخي شو نقصد pinging with معناها 32 bytes of data شنيا 32 معناها bytes of data هو الباكي تاعو التايب تاع الباكي 32 بايت 32 اوكتي
هما دي ديتاي راهم معناها جوست انا فسرت بينج يلزم يخلط لانفورماسيون البينج يلزم يخلط له ويعاود يرجع له ساعات البينج ريد ساعات يخلطوا كعبتين ريد مثلا يخلطوا كعبتين وكعبتين معناها يخلط في المشي وفي الرجوع ما يرجعش دونك فما بروبليم على خاطر تو نحن عندنا ليان سامبل معناها واحدة بركة ما كيبدا مثلا شوما فيها ما نعرفش أنا ديسو ولا ينجم يخلط وفي الرجوع كي يرجع ما يرجعش نفس الشوما ينجم البينك ما تخلطش هذاك عليه نقولوا راوند تريب يمشي ويلزم يرجع لك كيما ليكو فهمتني شنو نقصد؟ Oui, madame. Est-ce que vous avez des questions؟ تو ما عملنا حتى شيء نحن on a connecté 2 ordinateurs حطينا كابل وفات الحكاية مدام بلي يعني مبكري دخلت مخر بعد ما انت قريتي الليست دو بريزونس. باهي هاتوا نزيدها باهي ميرسي بوكو عايشك. فكرني شوية آخر باش نعاود قبل ما نسكر باش نعاود نحط باهي شكرا. ما غير مزيان سي بون ها حد لنا سي بون وي وي باهي أما ما تخلونيش مكانش نقلق باش نرجعكم تقراو راهم بريزونسيال هاي نكمل توا هذا دو بي سي عاديين هاي سوبوزون هنا تخدموا كيف انتوما باراليل ولا لا ساعة اي بعد راه فما واحد فولونتير باش يبارطاجي ليكرون نتاعو ويخدموه باش نتبعوه هاي سيدي توا يا سيدي سوبوزون انا عندي نمشي لعند ديفايس ناخذ دي ماشين واحدة اثنين ثلاثة قد ما نحب أربعة نحطو خمسة 5 machines. C'est 5 machines. هذوما نحب نكونيكتيهم. Je vais utiliser un équipement d'interconnexion اللي هو voilà هذوما network device باش نمشي مش router مش switch. Je vais utiliser un hub. Je vais utiliser un hub générique لهاد باف ونحط الهب تاعي. OK. Je vais connecter. بعيدا نشوفوا الهب تاعي فيه. نكتشفوها ولا بتاعها. لقيتوا الهب. هاوكا الهاب هنا الهاب فيه 5 و5 5 بور مي هذوما كان لي بور هذوما فيهم لي بري هاوكا فاست ايترنت 10 ميجا كل واحد هذوما لي بور بتاعي هذا الهاب نحلو ونسكرو من هنا انا سكرته تو كيما الهاب ريال راهو كيف نفس الفصل باهي هذا الهاب بتاعي باهي دقيقة باهي بس باود خليه مسكر تا نرجع كي نجي انا هاللي ماشيين هذوما جو فودغي لي كونيكتي جو في utiliser ان هاب قلنا نربطهم الكل بالهاب نجي لهنا الماكينه بتاعي كي العاده ما تبدل فيها شيء مثلا ناخذ فيديو ديسكتوب هيك عندي الكونيكسيون باش نجي بور هيا دقيقه بركه ما سامحني je vais connecter ضيعتوني donc je vais utiliser الكابل droit بتاعي نجي باش نكونيكتي عندي بور واحد اللي هو فاست ايترنت هكا ولا جو في لي كونيكتي نمشي بيه نجي لهنا قلنا نحنا عنا 5 هكا ولا قد 5 هما 6 3 و3 الاخرين ما فيهمش صحيح ولا في لي بور بتاع الهاب ما هو 5 الفوق و5 اللوط وي ماذا فيهم 3 اكتيف 3 و3 اللي هما هذوما صفر حتى 5 نبدأ هذا نحطه في 0 ديما ننسى الياء هذا نمشي نهزو تاف هوبا كونيكتي نحطو في الأ هذا et ainsi de suite je vais connecter نكبلي الريزو بتاعي نعمل كابلاجي نكونكتي لي ليكيبمون بتاعي اللي عندي هو ما ينجم يهز كان كملناهم الكل on a connecté
حطيت وأنا هوني ليه هلا كملوا نزيدوا واحد آخر نعبيوه نزيدوا على عن ديفايس شكون قلنا تاك ناخدو الأورديناتور نحطو نكابليه ناخد كابل 3 ناخد فاست ونحطو على الآخر كقافل توا قلت واش بهم أحمرهم الهاب أحمر مسكر. صافي. نرجع نحلو الهاب تاعنا سي بون هذا هذاك 2 باه هذيك كهاك توا يسون كونيكتي شنو لازم نعمل باش يعرفوا شنو ناقصني نمشي نحط لهم شنو الادريس اي بي لا سي بي نوسع بالي خاطر فما شفتها هنا عندنا دي اتش سي بي دايناميك فما ستاتيك توا خلينا ستاتيك وحدنا نحطوهم يلا 10 وين خلط معايا تنجموا 10.10.10 مادام عملنا 6 بيسيات نحن عملناهم خلينا لي بور الكل ما نجمش هذا أكثر من 6 اهو مدام إيه. نورمال نحطوا نفس لي بي ادريس اللي استعملناها في زوز بيسيات الأولى 10.10.10.1 ما خاطر هنا الريزو وحده بريسيب ما يقلقش فهمتك مش كونكتي مع الاخر سايي نثبت انا الادريس بتاعي نجم هكا نثبت ولا ندخل الكونفيغوراسيون ونشوف ديما تثبت اليوم بتاعك اب هاكا انترنت فاست انترنت 0 اب l'adresse IP 10.10.10.1 ونكمل الادريس تاعي الكل هاي وين خلطت ناخدو قد 10.10.10 هذايا نمرو 2 ونتمسك تخرج جاي واحد نكملو هذا هو ان برانسيب معناها واحد بدا يخدم بالإضافة اسم البيسي كيما اسم كيما لادغيس معناها تنظمها تاخد 10.10 هنا خلطت أنا 3 هذا بيسي 11 هاني 11 دقيقة شو نسميه 11 دقيقة هذا نسميه بدل عليه هذا بيسي لا شوف دقيقة هذا حطينا لادغيس duplicate not allowed حطيت شانس هذا en principe باش تبدا منظمة بالبسطة هاي en principe نحطهم 1 2 3 4 5 6 باش تبداو لي زادريس تاعي كيما اسامي كيما اسامي لي بيسي من بعد مشكلة حاجة لي بوغ تاعي نعرفهم شكون أنا فهمتوني ايش نقصد هذا بيسي هذا رد بيسي 2 بيسي 3 كملت انتم ولا مازلت سي بون مدام هما لي زادريس انا بدلتهم الكل راني بيسي 5 وهذا 6 فوالا هاكا رجعتهم تبدا اسهل لي دونك هذا 2 هذا 3 سي بون هذا ما عملتوش 10.10 10.10 هذا
وهذا تاك كملتهم هنا كملت الكل 10.10.10.5 وهذا 0.6 فات الحكاية 10.10.10.6 voilà c'est bon ça y est Oui. به تو حطينا les adresses IP عملنا la connexion بتاعنا نجم هنا نجي في البي سي ونبينجي مثلا نبينجي على 10 راهو ماجيسكول ولا مينيسكول ما يفرقش 10.10.10. نمشيو مثلا لل6 من الان نبينجي على 6 مارش با دو بروبليم 10 ونمشي لل5 اسكو نعمل بروبليم نمشي من 5 نبينجي على 6 مثلا ثقة نمشي لل6 بينجي على 3 بينجي 10.10.10.3 par exemple n'a pas de problème بينجي على كل 24 ولا 20 اللي سميناه هذاك الفوق ماهوش كونيكتي معاهم ما يعرفوش لا ماهوش فما حتى كونيكسيون entre ces machines donc time out ويخرج on est d'accord ماشي معايا Oui, madame. كل خلطنا الكونفيغوراسيون هذيا مدام وي عندي كيستيون جوست معناها كي انت بينجي نفس الادريس اي بي نتاعك شنو البروسيدور تصير معناها كيفاش تبعث لي باكي صار ترى بون تصير هي معناها يعطيك ان طون ريبونس وكل ما مانيش فاهم كيفاش يبعث الروح عنده لوكال ادريس وقتها تولي تنشوفها لوكال يا اخي مش كلهم لوكال اللي تسميه نعم مش كلهم لوكال اي معناها عندها على الادريس هذيك عندها اسم معناها شو معناه كلهم لوكال شو تقصد انت اون لوكال اي بي ادريس لوكال اللي عملوا فيها ولا مش واحد فما اي بي ادريس لوكال وفما اي بي ادريس جلوبال نعرفش في بالي فما الادريس اي بي لوكال نتاع اللي مكونكتي به في الدار ولا في نفس الديبارتمون والاخرى اللي ادريس اي تخرج بي نتاع الوان ولا نعرفش صحيح. شنو هي اسمها نتاع اللي تخرج لبرا اي دونك يتسميو الكلهم لوكال توا نحنا ذوما توا كلهم لوكال توا نحنا مانيش كونيكتي لانترنت لحد شيء توا نيون لوكال نخدم ما خرجت شيء من بعد باش تصير تراديكسيون تاع الادريس اي بي بتاعك نتوما كل في الدار كي تخرجوا توا في الدار تبدا كونيكتي 192.168.1.1 الاخر 0.1.2 الاخر 0.3 وخوك 0.7 في نفس الدار اما كي تخرجوا نفس الادريس كي تخرجوا برا عندكم ادريس واحد اي مش كل واحد يخرج بالادريس بتاعو مادام معناها ريزو لوكال كي يخرج معناها كي باش يكونيكتي للانترنت يبدا عندهم لي ماشين الكل عندهم نفس الادريس اي بي نفس الادريس تصير لهم كي تراديكسيون نجموش عاد انت قداش من واحد في الدار ويكونيكتي بعد قداش باش تبعث بعد كلهم انت تاع معروفه البروفايدر تاعك بيان سول ادريس انت في دارك الادريس كيما جارك اللي بجنبك عنده نفس الادريس عندكم ما لوكال ما كي تخرجوا كل واحد عنده الادريس تاعو فهمت كيما انت في الدار اسمك ما عرفش انت احمد خوك محمد واختك سلوى ومش عارف كي تخرجوا سي لا فامي اكس شوفوا حاجه هنا يا ريت هنا ريل تايم ما نعرفش الفيرسيون جديده وين موجوده عندكم ما قالوا ليش الاخرين هنا فما تكنيكي وراها
تولي سيميوليشن مود. شوفوها تلقاوهاش في البار هكا سيميوليشن مود ولا حاجة. أي موجودة على اليمين لوطة. موجود باه تمشي سيميوليشن مود. خلي هذا يعني مش مشكل خليها هكا. في سيميوليشن مود شنو باش يصير؟ نجي لهنا ناخذ ان باكي PDU. نجي نقول انا باش نبعث الباكي هذا باش نبعثه من البيسي الثاني ونحط باش نبعث مثلا الخامس هكا. اوكي نعمل فورورد. شنو يصير لهنا؟ شنو اللي صار؟ ديفيزيون للكود. لا مدام ربي يا اخي فين طلعوا لي باكي خاطر نزلت على سيميوليشن من لوطا وطلعت لي جوست البانل هذيك وبعد فما باكي فما تصوير باكي PDU اللي عنده نورمالمون كانت الفيرسيون الجديدة تجيك على في البار الفوق. فوق أي. فوق. شوف على الفوق هما اللي باري مش تلقى الفوق يا اللوطة يا على جنب. كان باش تتبدل باش يتبدلوا. شوف الفوق فوق لقيتها. جوست مدام تنجم توريني بالكورسور معناها الشكل متاعها عندك انت. هاي جواب احنا نوار مكتوب عليه بلوس. اي سي بون نوار. اي نوار. شنو نعملها هذيك تعاود لنا مسج. كليك عليها هاك مثلا كليك عليها ماشي تحط هنا باش نبعث تقول من البي سي تكليكي تحط الديستيناسيون باش نبعث للسيس هاك. ومن بعد كملت حطيت سورس وديستيناسيون فين فما كابتشر ولا فورورد ولا اوتو كابتشر بلاي وتشوف كيف سباس تلقاهم يبعث للناس الكل صف اللي هو ما يرجعش لي هو. فهمت؟ دونك شنو باش يصير لهنا؟ يصير ديفيزيون للناس الكل. هوني فما واحد فما كوليزيون هيك شعلت النار. شنو باش يصير هنا؟ نكليكي على البيسي الاولاني ومن بعد نكليكي على الثاني طول. هاي على البيسي اللي انت باش تحطه باش تبعث له. اي ما جاتنيش كيكه يعني جاني زوز جويبات بحذا بعضهم في البيسي نتاع ديستيناسيون. زوز واحد وكليكي على كابتشر فما كابتشر فورورد باش هو يخدم لك باش يبعث باش يعمل السيناريو تاعك. ثم بوتون بلاي لوطة من لوطة صار نزل عليه. هاك بلاي فورورد هاك. نعاود لك يا سار وانتي فاركس. انا كيف جو فير باش نجي ناخذ الباكي تاعي نقول له s'il te plaît tu m'envoies ce paquet à partir du PC1 vers PC6. ok وتوا je dois voir la simulation. كأني أنا باش نحط on simulation قولوا أبعث il va envoyer les données. هنا عملت collision أو حلو سيء. مادام كيف نحب نحيهم كيفاش نحيهم؟ شنو اللي تحب تنحي؟ نسكر السيميلاسيون بتاعك ورجع. هوني داكور فهمنا شنو اللي صار توا ولا لا؟ سلمى سي بون؟ وي شكون كان يتكلم سلمى؟ لا انا اما نقصد نحيهم حتى من سيميولاسيون معناتها عملت حاجه بالغلط. اخرج من السيميلاسيون وارجع. كي نرجع لها نلقاهم مازالوا موجودين. ما حاولت باش نحيهم. استناني بس والله عمري ما خممت باش نحيهم من بعد فما حاجة. والله je me suis jamais
ندور نحو السيميلاسيون تايم ايفنت ليست دقيقة بلاهي ريسيت سيميليشن عاملة ريسيت نعم حتى كي تعمل ريسيت ما يتنحوش الكل. والله عمري ما وقفت السيميلاسيون جوست بور فوار ونتعدى جي جامي بونسي باش نوقف سيميلاسيون نخدمش بها انا الحقيقة ريسيت نتورك تو نشوف ونقول لك المرة الجاية عمري ما باهي مدام ميرسي. عمري ما وقفت سيميلاسيون عاودت لوطة على اليمين مكتوبة فين؟ ديليت. لوطة على اليمين مكتوبة ديليت. فين ديليت؟ أنا نزلت عليها توا هاي فوالا شوف في سيميلاسيون هنايا تبع فيها فما هنا فلاش هنا تخرج لك لقيتها ما هوش نفس الواحد مدام يعني. باش تلقاها في الباغ دوتي فما على اليمين تخرج لك على اليمين على اليسار جو نسي با او باش تخرج لك عملها أيوة ديليت مدام. أي ميرسي. ميرسي شكون انا ما عمري ما فسختها بو دونك شوف يصير هنا وقت تبعث une information elle va être diffusée sur l'ensemble des équipements الكل اللي تبعث لهم et celui qui est intéressé اللي هي بتاعه معناها الادريس بتاعه موجود هو باش ياخذ الانفورماسيون يستعملها تصور انت عندك برشا ولا عندك بليزيور دوني باش تبعثهم انت تو تشوف في ريزو صغير اما سويتش ويبعث الاخر ولا هاب ويبعث وتحتهم لي ديسوندون وهذا فما هاب واحد اخر وباش يبعث الاخر يعني سي دي سويت تصور انت الديفيزيون اللي باش تصير واحد ديما نقولوا ديفيزيون كاتاستروف معناها غاسبياج دو ريسورس على الاخر دونك شنو باش نعملوا وقتها نبدل انه هذا اللي هو الهاب كليكي عليه نحيه ولا انتم عملوا سيمولاسيون واحده اخرى كيما تحبوا نحيه ونمشي نتورك ديفايس ونحط سويتش نجي هنا ونحط سويتش بتاعي فوالا ونعاود نحط les connexions que j'ai donc هنا في السويتش قداش عندي من بور في السويتش هذا ندخل السويتش كالعادة هاو السويتش بتاعي دونك عندي 24 بور هذوما في ايثرنت وهذوما جيجا ايثرنت 2 هما لي بور تاعي 24 بور بلس 2 بور اللي هما دي جيجا ايثرنت مدام وي في السيمولاسيون اللي قبل اللي بالهاب يتبعثوا لي ميساج للعباد الكل لما فما اللي يجي الميساج مشطب عليهم هذاك اش معناها؟ ما هذاك ما ياخذوش هو باش يعمل ديفيزيون للناس الكل مثلا مبعوثه لمحمد وعلي وصالح مبعوثه لصالح هو فما محمد علي وصالح هي تبعث لهم الثلاثه اما سولمون ما ياخذوا الباكي كان محمد اللي هو ديستيني لوي هو اللي ياخذ يقرا يحلو معناها باش يقرا فهمت الاخرين توك مادام بعد الباكي يرجعوا للهاب شو معناه يرجعوا للهاب تاعو مشى له ما يقراوش يمشي على روح الباكي انا في السيمولاسيون يمشي للديستيناسيون معناها تاخذ الديستيناسيون بعد يعاود يرجعوا للهاب اي هذوكم اكا باكي بلون واحد اخر هذاك الوان اخرين خاطر فماش كان ثبتوا كي تخرج الفنادق اللي على جنب نحنا مش نعملوا السيمولاسيون مش كان لي باكي اي بي اللي بعثت فيهم انا دوني هما لي باكي دو كونترول تلقاو ما سي ام بي ار فما برشا دوطخ تيب دو باكي ما تركزش عليهم توا برشا انا الباكي اللي جاني هذاك باش ناخذو هكا من بعد هذوك بشويه نشوفوا لي باكي شنو ما اللي قاعدين يدوروا في الغيزو هو بور ميتر ا جور الغيزو بتاعي باش يقعد يخدم الغيزو بتاعي فما بلوزيور كي نحكي لك انا لي بروتوكول ديما هما كومونيكاسيون
فما دي باكي قاعدين يدوروا في الريزو بتاعي على طول. فهمت؟ اوكي مدام. شوفوا السويتش شنو باش يصير فيه. دونك قلنا 24 قلنا 24 هوني حطينا الأولاني ناخدو لو دوزيام بي سي 2 باس ايترنت نحطو على الثاني نكمل لو تخوازيام ثالث نكملو لو كاتريام كمل سي بون هكا نكمل سيزيام فوالا هاكا. دونك نشوفو هنا يقعد كمام السويتش شفتو باش يولي جرين ريت وقع قاعد كمام طول شوية. من أخذت كيفكم هذا؟ كملت حاضرة توبولوجيا الناس الكل باهي. تو نشوفو نحنا شو قاعد معناها اورانجي مازال هكا ولا لا؟ اش قاعد يصير هون؟ يعمل في الكونفيغوراسيون. شو معناها في الكونفيغوراسيون؟ مادام انا بقولي شوية اورانجي من بعد وليو خضر واحد. هاي يقعدوا شوية بعد يوليو يلزمهم شوية يخزر. أنا j'ai l'impression تاو ياسر. باهي هات on essaye de faire شكون فولونتير يكمل لنا نعمل بارطاج ديكران يكمل الخدمة فما خدمة باش كمل تنقلوا عليه. نعمل بارطاج. ها شكون باش يعمل لنا بارطاج؟ أوين نعمل بارطاج؟ باش نعمل بارطاج. ها أهو السويتش. هذا من باخر باه يلا شنو؟ سي بون باهي حطيتهم الكل سي بون سا مارش. عمل لي فيريفي بينجي من واحد لواحد. مادام انك الاورانجي مازال تو ما ولاوش خضر. هاي تعقك سنة عليه شوية تولي أخي. en principe فما حتى مشكلة حطيت لي زادغيس محطوطين كونيكتيت en principe ما فما aucun problème. يبدا شوية تونا بركة نشوفوا علاش يبدا. أنا فهموا علاش دقيقة برك. نجيت الفين أنت توا؟ بينجي 10.10.10.6 حلو. معليش وحل شو عمل؟ عش عملت كل بينج. بينج صحيحة بينج 10.10.10.6 لي زادغيس بي بتاعك صحاح؟ تراه ادخل على 10.10.6 سيزيام. مادام مش سوبوزي نحي سيمولاسيون. سامحني؟ مش سوبوزي نحي سيمولاسيون باش نجم بينجي معناها يحطها في الريل تايم. واحد سيمولاسيون أنا لو فلو تراو فيها بالكدا انتوما الانترفاسة تراو فيها بالكدا الانترفاسة. لا صغيرة صغيرة كيفين نعمل زوم؟ سي با غراف زومي هكا ميسيرش راجع تشوف. سي بون خدمني بينج. انا نشوف في الاكران بتاع مانيش نشوف في شيء راه نشوف في الانترفاس تاع تيم. مادام انت تنجم تكبر انت ديجا تنجم تكبر. سي بون عملت بارطاج. هاي مازال ما جاني شيء انا. فوالا سي بون
باهي دونك جيت دونك شوفوا لهنا وقت التوبينغ من واحد لواحد أنا با دو بروبليم هما لي سيمولاسيون ناخذ باكيت نمشي لي مود سيمولاسيون اللي باغ كنزيم قداش تقعد لنا من سيونس دو تي بي مش برشا حاجات مود سيمولاسيون باش تبعث لفين تو انتي بعثته من هنا سي بون لونسي سيموليشن تاعك لانسيها استنى من البي سي 1 للبي سي 6 يعني لانسيت فما حتى شيء كم اشتراه في الإكران ايه لانسي توا دونك صار توا بعث للناس الكل مرة يبعثك للناس الكل يبعثش للناس الكل مازال اي سي ام بي مازال توا هاكا مشات توا نو أي يلا عاود فهمت شنو اللي صار ولا لا المره الاولى بعث للناس الكل الفاز الاولى نية شنيا يشوف الزي بي متاعهم شنو باش يشوف يشوف الزي بي فوالا هي شنيا الفرق ما بين الهاب والاخر الهاب من بكري كطاف بعث للناس الكل و ميم طون لوغ دو لا ديفيزيون واحد برك خذا لانفورماسيون اللي عنده هنا شنو اللي صار تبعث لانفورماسيون من الاول هذاك باردون فاز كيما الغفله شو اسمه شو باش يعمل هو التابل شو اسمه السويتشر شفيه في تابل دو كوميوتاسيون شفيها لادريس بي ونيميرو دو بور يقول له كان انت ماشي على البي سي 6 شنو باش يصير كان ماشي على البي سي 6 شنو باش يصير ابعث على البور ايثرنت 6 نحن حطينا 6.0 انت شنو تعمل انت مازال تبعث في لي دوني وحدهم مقبله للسيميلاسيون مازال ما فاتش سبانينغ تري هذا قاعد يخدم على روحه هو هذاك عليه عم في الليميتاج هكا اس تي بي نورمالمون في لنا معناها فوالا بلي حلي لا تخفى هذيك ما حريتهاش في الهاب تولا كليكي على الخطاف فوالا شفتوا هنايا كيكا في الهاب نسيتها شفتوا هنايا تلقاو دو كوش لوطاش فما لاير 1 ولا لا من بعد لاير 3 كليكي على الهاب ترى باردون كليكي على الهاب هاب ولا سويتش الهاب لهنا السويتش سي بون رينا لاير 1 ولاير 2 سنين يخدموا كليكي على الهاب في نفس الانترفاس الاخرى مش رافع حد شيء وين مشيت باش نعمل سيميلاسيون في الهاب ونكليك على نفس مش لازم تعمل سيمولاسيون بون يعمل سيمولاسيون حط لنا باردون نزلت على بالي يلا هيكي فوالا شنو نلقاو لهنا شنو نلقاو هوني لاير 1 فوالا دونك الفرق ما بين الهاب والسويتش اللي الهاب سي ان ايكيبمون سكون ابيل النيفو 1 يخدم كان نيفو 1 خاطر هو ما يقراش ما يعرفش عليهم شكون ما يعرفش الماشينه ذيك على البور هذيك شكون فما ولا شكون ما فماش ما عنده حتى فكره هو كوش فيزيك هو تجي سينيال يبعثوا للناس الكل ما يقلقش روحه هذاك على هو او نيفو 1 باغ كونطخ في السويتش
شنو فما في سويتش؟ لقينا تو لاير، لاير 1 ولاير 2. اللاير الاولانيه فيها اللي هو فيزيك، ياخذ السينيال ياخذ الانفورماسيون اللي عنده، تتعدى على السويتش. في السويتش واش عنده؟ هو محضر تابل دو كوميوتاسيون. شنو هي التابل دو كوميوتاسيون هذيك؟ فيها نيميرو دو بور ولا ادريس ماك تاع الماكينه. انا بكي قلت لادريس اي بي هاكا لي دو لايرز، ياخذ لادريس ماك يعرفوا كان ماشيه للماشين 6 يخرجها على نيميرو دو بور 6، كان ماشيه للماشين نيميرو 2 يخرجها على نيميرو بور نيميرو 2، كان ماشيه للماشين نيميرو 3 يخرجها على نيميرو بور نيميرو 3 et ainsi de suite. Donc هو ذاك العلامه الاول يحضر في التابل دو كوميوتاسيون pour qu'il commute directement vers le port approprié، ما يقعدش يعمل ديفيزيون. Donc هذاك عليه الهاب c'est un équipement de la couche E والاخر switch c'est un équipement de la couche 2. فهمنا؟ مادام معناه يبعث ديريكتومون للديستيناتير واحد بركا. واحد بعثك ها، ما بعثش للناس الكل. واحد بركا يابا. الاخر الفيزيك اللي يجي لانفورماسيون اوب il a diffusé sur les بور الكل ما يهموش. الاخر لا، هو اسمه سويتش، اسمه ان كوميوتاتور، il va commuter على حسب النيميرو دو بور اللي عنده. والاخر اسمه هاب ان كونسونطراتور باش يبعث يديفيوزي على الناس الكل. مادام دونك توا فاش قاعد يعمل؟ تو قاعد يخدم على روحه. ديما هو في الغيزو، ديما فما اش قلنا الغيزو وحده ما فماش، لازم السوفت لي بروتوكول اللي يجي لي سويتش وني اس تي بي، فما شو اسمه سي ام بي مانجمنت بروتوكول. دونك قاعد يبعث في لي دوني نتاعو. تو ما تنجمش تفهم البروتوكول هذوك. دونك هو قاعد يعمل في لي ميزاجور نتاعو، حتى كان ما فماش كومونيكاسيون ما بيناتهم غيالمون، ما فماش دي دوني كي سيركول، هو قاعد يعمل في لي ميزاجور نتاعو. نحي انتي بي سي ولا نحي توا نحي بي سي ولا نحي ليان ولا طايح ليان داو نشوف شنو باش يبدل الدنيا الكل. ولا نحي من البي سي لازم هذاك يقعد كل ديما يعمل في ميزاجور باش كان ديما ليكوت. ديما فوالا ديما ليكوت. هو قاعد يستنى نحي بي سي من البور هذاك حط تليفون. باش تبدل انت بور هذاك كنت حاط بي سي تحط تليفون تحط هاب. فهمت. ديما هكا هذاكم هما. انا كي وقت نحكي لكم نحنا سيونس واحده، وقت اللي نحكي على لونكابسولاسيون ونقول لكم اشاك فوا نزيدوا لونكابسول، هذوك هما لي بروتوكول اللي نحكي عليهم. ديما كل ما يبعث دوني هما لي بروتوكول كي سوي. باهي جوسكا ماتنون سي بون. مش حاجه صعيبه معناها. باهي مادام كلمة الأول قلت لنا ماهيش ميساج اللي يبعثها الكل مي الكونفيغوراسيون الأولانية. سامحني اللي قبل ما يبعث للبي سي مثلا 6 وقتها ما تقولش عليه بعث للعباد الكل، هذيك الكونفيغوراسيون الأولانية. شو فما وقتها؟ شو السؤال معناها وقتها جوستي كونفيغوري وكهو مش هاي ديجا نحنا حتى توما في الجوال تخدموا حتى وقت نعملوا سيمولاسيون ولا على غيزو البريود الاولانيه هذيك كل بوندون ما نعرفش انا 10 سكوند ولا سا ديبون من الريزو تاعك. هذيك كل ما ناخذوش عليها، ما ناخذوش ما نعملوش اكستراكسيون دي ريزولتا اللي خرجوا لي تاع السيمولاسيون. نخلي حتى الريزو يفهم روحه ميزاجور ويكت ويتعرفوا على بعضهم، وما عباد قاعدين مع بعضهم يلزمهم يعرفوا بعضهم الكل، ومن بعد يبدا يخدم على روحه. فهمت؟ اي ميرسي. هنا شفنا افيك ان هوب اللي هو سي ان ايكيبمون نيفو 1 ان سويتش نيفو 2. باش يطلع يشوف لادريس ماك. توا باش نشوفوا ان اوتر ايكيبمون جوست باش نعطي ابيرسو عليه. نحنا في الاخرين قعدنا حتى 10:15 و خلطنا ابين هنا معناها جوست كيفاش نعمل. جو في بارطاجي تا وايت بورد جوست نفسر الكونفيغوراسيون اللي حاجتي بها. نحي بارطاج
ناحية ثقة البارتاج من بعد أرجع جوست نفصل شنو حاجة. نعم ميسالش تحل وايت بورد على النافيغاتور خاطر في الابليكاسيون ما يتسجلش في الانغيسترومون. ما يسجلش في الانغيسترومون. علاش تسجل فيه؟ انا الانغيسترومون ديجا ما نحبهاش. ديجا انا الانغيسترومون je trouve mal معناها que vous enregistrez le TP ولا دام الكور. ساعات واحد تقص الكونيكسيون في الوسط معاش تنجدو دكا الناس اللي باش يتعاودوا لي تي بي ما فهمتش انا. سي با فما شي توا شنو بروبليم الكاميرا ما فهمتش علاش تحل وحدها. جاكم وايت بورد ولا فاتانكا؟ مادام حل الوايت بورد عندك انت عملنا بارتاج باش يجينا كيكا. لي ما قصدي ما تستعملوش ان طون كابليكاسيون جوست تعمل بارتاج عادي بارتاج ديكران. بارتاج ديكران الوايت بورد. نحن في السيمستر الاولى كي نعملوا وايت بورد عملوا لنا بارتاج خاطر كي تستعمل ابليكاسيون هكا تقعد برشا ديلي باش يخدم. قريت بها قريت هكا لاختي تدخل كل الكور معناها هكا ما او تشوف انتم لا جي با دو بروبليم. انا معناها اي ميزاجور تعملها تحب لها شويه وقت باش تاخذ لنا دونك انت حلها عندك انت وعملنا بارتاج ديكران عادي معناها من غير ما تعمل بارتاج للابليكاسيون بيدها. ما فهمتش كيفاش انا ما عملت حاجه. انا عملت بارتاج ديكران على تيمز حيليت وايت بورد على تيمز. تسمع فيا؟ انت ويندوز 10 تسمع فيا او تشوفوا ولا ما تشوفوش؟ مش باش نكتب برشا مانيش باش نكتب برشا رانيا. تابعني شويه برك تشوف توا في الاكران. الكونيكسيون تشوف الاكران توا نشوفوا فيها مادام جوست تعرف مانيش باش نكتب برشا. شوف توا نحنا اللي عملنا توا عملنا ان سويتش هكا ولا لا. حطينا لي ماشين بتاعي حطيتهم لادريس بتاعهم 10.10 هكا ولا 10.10. J'ai un problème de connexion grave. Point 10. C'est un problème de connexion, je ne sais pas qu'est-ce qui se passe. تسمعوا فيا؟ اي ما نعرفش عندي بروبليم يقص واحد عندي الكونيكسيون ترجع. شوف احنا شعلنا عملنا ان سويتش حطينا لي نو بتاعنا وعطيتهم الكل اون ادريس اللي هي 10.10. qu'est-ce qui se passe? حطينا بوان اكس حطينا ماشين je sais pas point 1 point 2 هكا ولا لا. تنشوفوا من بعد لي زادريس هذوما شنو معناها هكا ولا لي ماشين تاعنا. هذايا في البارتي الاولى. دونك بالنسبه لي هنا هذا سي لو ريزو الاولاني اللي انا خديت حطينا نت ماسك 255 0 0 0. دونك انا الريزو بتاعي اللي هو هذا اللان الاولاني لان هذا لان 1 نسميوه
تعمل أو 10 دخلتنا شنو؟ كي تكتب على تابلو مش قاعدة تخلطلنا منعرفش كان أنا كهو ولا أنا حتى أنا ما خطرت لي هاد شيء. خلط لك شاي توا؟ لوتر أي هذاك علاش إحنا في العادة نعملو معناها تحل من نافيغاتور في عوض الابليكاسيون باش تخلط أسرع. شنو معناه نحل شنو على النافيغاتور؟ يعني الوايت بورد تحله عادي في النافيغاتور وتعمل بارتاج ديكران كيما كنت مبارتاجي. فهمتك. سي با غاف توا نكملو هذايا ومن بعد جوست بوان هذايا خاطر انا ما في باليش باش نقري لي معناها دو سيونس ورا بعضهم لازمني انا تريجرين اخرين و جو دوا كيتي جوست نعطيكم الفكره. مانيش نشوفو مادام في ليكسبيشي حتى ما تشوف تو انت نشوف في ماشي التابلو فايدة راتحة بروبليم مع مع التنصيب. أهبط اللوط أنا بس جربه. شي ما كتبت حطينا نحنا الغيزو الاولاني أي سافا ونحكي اللوط. هكا دونك حطينا الغيزو الاولاني اللي عملناه هذاك 10.10.10.1 ماشين والاخرى 0.2.3 هكا ولا لا حطينا نت ماسك 255.0.0.0 تنشوفوا من بعد لي نت ماسك شنو النت ماسك هذاك هو باش يعطيني الريزو اللي حاجتي بيه اون فيت انا توا عندي الريزو هذايا في الاول الريزو هذا نجي انا نحبكم تعملوا نلقى حاضر مارشي ان اوتر ريزو سويتش كيف وتو كونيكت تحط سي بي سي ولا اللي تحب وتحط له اون ادريس نحطوا اون ادريس واحده اخرى نحطوا الادريس مثلا 192 السيت الاخرين ما كتبتش حطيت لهم بوان كيف بوان ا مثلا ماشين الاولى بوان ا ماشين الثانيه بوان 2 بوان 3 اكسيتيرا افيك ان نت ماسك حطوه 255 point 255 point 255 point 0 باهي دونك الريزو هذا لان 2 اللي باش نستعملوه دونك هذا باش يولي ان اوتر ريزو الاخر ان ريزو لوكال لادريس تاعو 10.00 والريزو هذايا لادريس تاعو لان 2 اللي هي 192.168.1.0 دونك هذا لو ريزو الثاني دونك انا عندي دو ريزو لان 1 ولان 2 سي دو ريزو هذوما انا نحب نكونيكتيهم مع بعض اوكي بور لي كونيكتي شنو كيفاش باش نعمل دو ريزو ديفيرون كان جاو كيف نفس لادريس وكل شيء نجم نحط سويتش ونكونيكتيو مع بعض سي بور سولا لازمني نستعمل هنايا ان ايكيبمون واحد اخر هو السويتش هكا نعملوه السويتش هكا والغوتور هكا دونك يلزمني ان اوتر ايكيبمون اللي هو لو un routeur pour connecter ces deux réseaux هذوما دونك احنا في الكونفيغوراسيون تاعنا باش نزيدو ان routeur الروتور هذايا عنده plusieurs interfaces vers deux interfaces باش نكونيكتيهم لهنا وباش نشوف comment ça marche juste باش نشوفو كونيكسيون خاطر لازمنا نعملو كونفيغوراسيون تاع الروتور جو في فوار مرة جاي كيفاش دونك نتوما تحضروا لي دو ريزو هذوما avec les adresses IP حاضرين تحطوا الروتور بتاعك غادي تكونيكتيه المرة الجاية نشوفوا comment ça marche كيفاش نخدموه كيفاش نيكيبمون هنايا ان اند يوزر من هنا هذايا كيفاش يبو كونيكتي افيك ان يوتيليزاتور لهنا ده معناها الروتور يربط ما بين دو ريزو exactement c'est un équipement هذاك عليه في الروتور وقتها باش يولي يفهم هاك الادريس اي بي ويعرف شنيا ويستعملها وفيها الغوتاج باغ سويتش ما عندي لا غوتاج لا حتى شي في السويتش مدام يا اخي تنجم تربط بيسي تور بالغوتور شنيا نجم نربطو بيسي تور بالغوتور جرب جرب وقال باهي مادام في اللان دو بسيط زادا سامحني
في لان دو ديك ان ديفايس نحطو حطوا 6 ولا 5 قد ما تحب. حط 6 ما هوني حطينا 6 ديفايس. هوني حط 6 ديفايس. دونك حطهم بوان 1 بوان 2 بوان 3 بوان 4 منظمين ورا بعضهم. داكور. مادام وفي اللان الأولى هذيك 10.10.10.0 هكا ولا 10.10.10 شنو هي لان 10.0.0 في اللان الأولى هذيك مع 10.0.0.0. اي 0.0 نشوفوا من بعد علاش هذيك على خاطر انا والنت ماسك تاعي نفهموا شنو خاطر ما نجم نحكي على الادريس تاع الريزو لما عندي نت ماسك هذا فهمت. نت معناها بور سامبليفي ريت هذا 255 هنا والبقي 0 الادريس تاعي تجي كان الاولانيه ناخذها هذوما 3 دي ان ريتهم 255 255 255 الادريس الريزو هذا سامبلومون معناها مش هكا معناها تري سامبل من مانيير تري سامبل باش تعرف. نشوفوا لازم نفهموا واش معناها النت ماسك شنو ديغيير سو نت ماسك علاش ديما لاصق في الادريس بي. اون فالو فوار بتيت ابتي اون فالو فوار قبل ما نخطو للتي بي الجاي نكملوها ان شاء الله. كور واحد هو حتى في التي دي ذولي باش نعملو كور جو سي با باهي ça va comme premier TP شوية فهمنا معناها c'est pas difficile من الأول de faire la connexion تعمل hub switch tout ça c'est bon. oui c'est bon. باهي نعمل عليكم تحضروا لي دو ريزو هذوما وتحط الغوتور وتكونيكتي وما تمس حتى شيء. لي سيونس الجاية مادام تاع تي بي لي سيونس الجاية تاع تي بي نتوما 4 تقراو 4 ما تقراوش. 4 اللي بعدها عند شكون تقراو كي ما تقراوش عندي عند شكون تقراو ما نقراوش تقراو حتى شيء من باراليل. لا ابو نجمو نافونس نعمل البلانينغ خاطر ما عنديش برشا راهو يظهر لي سيونسات في بالي 10 سيمين باش نقراو هكا ولا ميم با 15 معناها كيف تعملوا 5 تي بي هاكريت تي بي يتعدى في حتى شيء. شو ما تقراوش بالكل لي دو جروب ما تقراوش بالكل هالاربعه نقرا الصباح مادام ومن بعد عندك انت كان نقراش عندك انت ما نقراش حتى شيء. لي دو جروب في بالي الجروب عندهم تي بي واحد اخر من بعد. انا نعرف ما عنديش لامبوا دو طون جو دو فيريفيي وقت هكاك نجمو نعملو تي دي كان تي دي نحطو على الاربعه قلقكم هو مادام لازم معناه- نشوف مع البروفيت الاخرين زاده خاطر فهم بروفيت يقريو توا بريزونسيال نتاع الكونسيبسيون قالت بيكش باش تقرينا اون لين وهي بدات لا واش فكرينو دونك اللي نايم لازم ينسق معناها. ما فقاليش نعيم نهار الاربعاء ما تقراو معناها ما تقراو كان عندي معناها كيك نجمو تي بي جمعة نحيو نهار الجمعة. ليه مادام احنا نقراو راهو يقراو كونسيبسيون دو سيستيم حتى هو تي بي بعدها وقتاش الصباح 8 ليه بعد ما يكملوا من عندك معناتها ايه نحكي صباح هنا معناها جمعة وجمعة بجمعة انتم جمعة تقراو وجمعة ما تقراوش. هما يقروا جمعة معناتها تي بي عندك انت وجمعة يقروا دروا مع حاجة أخرى معناتها مش كيفنا. نهار الأربعاء ايه نورمالمون. نشوف معناها اللي فهمته انا اللي لومبلوا دو طون اللي عندي دارة مش لومبلوا دو طون اللي عندكم. اي هبطونا امبلوا جديد هما بدلوا جديد. ايه بدلوه. جي با باهي نشوف سينو نشوفوا كرينو واحد اخر. نتوما الجروب اللي تقراو نهار الجمعة السيونس الاخرى ولا السيونس الاولى؟ نهار الجمعة الأولانية معناها السيونس الأولانية معناها 10 غرباء ولا 11 غرباء باهي اون فيغا شكشوكة ولات با ديستانس جو في فوار. نشوف باهي تخدموا لي هذايا
ما عطيتكمش برشا خدمة حكاية فارغة. عاودوا لي تي بي باش مرة جاي نلقاكم حاضرين باش نتلهاو بالغوتور هذاك ونعملوا كونفيغوراسيون نتاعو ونفهموا بالكدا كيفاش نكونفيغوريوه وكيفاش نخدموا عليه، خاطر مش كيما سويتش والهاب نحطوه يخدم على روحه. الغوتور لا، الغوتور لازم نعملوا كونفيغوراسيون. دونك ماذا بيا نلقى الكونفيغوراسيون هذه كلها حاضرة، التوبولوجي معناها حاضرة، غادي كونفيغوريو المرة الجاي شوف الغوتور نعملوا له الكونفيغوراسيون باش ينجم يخدم. سي با مادام بلين بكري قلت لي فكريني في البريزونس. حطيتها عاودت عملت توا شو اسمك انت؟ عملت توا ميزاجور. حسنا مدام. اي حطينا مدام. وقتاش دخلتوا توا صافي ان كاردور انا عملت ميزاجور. حضريني ظهر لي. لا دخلنا من اللي تكلمت تسنيم اللي جاوا موجودين. اي سي بون. ميرسي. سي بون. اوكي مي لا بروشين ان شاء الله معناها مش ميركودي هذا، ميركودي الجاي. اوكي مدام ميرسي بسلامة. De rien, Inch'Allah. Merci, madame. À demain. Merci à vous. Bye bye. باي باي. Bye bye. Bon appétit, bon travail. Donc.